بالذات المقدسة والصفات والمنزهة في المرحلة المتفرده في فلا أرتب له ولا أوفل له ولا بعث له الذي بعث نبيا محمدا وأرسله وختم به أنبياءها ورسوله وشرفه على جميع خلقه وفضله وزين به الوجود جملا فسبحانه وتعالى من آله جعل في الثاني عشر هذا الشهر المبعث والمولد وأسرها وهجرته وقضى فيه أجرا وأشهد أنه خير رسول أرسله بكتاب على صدره أنزله ابن آدم أيام سفر انقضت بالولع مضمده والمزلة وأقبل الربيع الأول وها أنت أدركت من الربيع الأول أولا فأين من يجعل ربيعا في ربيع صيفه وعمله وأين من يصدف عن الهوى ولا يتبع ضاله؟ ألا من أن يتخذ هذا الشهر الشريف بالبر والزكاة والصلاة والصلاة تعظيما لصاحب الآيات المتصلة والمعجزات المجلة روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يؤتى بعبدي يوم القيامة فيؤمل به لنا فيقول: إلهي سيدي ما أنصفت فيقول رب جل جلاله: كيف يا عبدي وهو سبحانه وعال يقول: العبد لأنك سميت نفسك الرحمن إن ذكرتموه بالعبر ذكركم بالإفطار وإن ذكرتموه بالسفرة ذكرتكم بالزيار وإن ذكرتموه بطاعتي ذكركم عند قيام وإن ذكرتموه بتابتي ذكركم بالقوام وإن ذكرتموه بمعرفتي ذكركم بالمغفرة وإن ذكرتموه ذَكَرَكُمْ بِالْعَطَاءِ وَإِنْ ذَكَرْتُمُوهُ بِاللِّسَانِ ذَكَرَكُمْ بِالْإِحْسَانِ وَإِنْ ذَكَرْتُمُوهُ بِالْإِجْنَانِ ذَكَرَكُمْ بِمَشَاهَدَةِ الْأَعْيَانِ وَإِنْ ذَكَرْتُمُوهُ بِالْأَرْكَانِ ذَكَرَكُمْ عِنْدَ الْمِيزَانِ حَيْثُ يَتَبَيَّنُ الرِّيحُ وَالْفُسْطَانُ اللهم يا من خلقت أدنى محمد صلى الله عليه وسلم وزيادة فضلا اغفر لنا ذنوبنا تفصيلا وإجمالا جملة برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده Wahyu meludahkan, malafrasa maha ananta alam esunya. Jadi pamitra santa, kami suktu guru tete waktu lori. Jadi orang diwalon to, postaite daar somo kaku al kehunai, si maha saman itu ananta ala daur di pamitra. Jadi hadrat maha saman alah, ho alai huasalamuke. سوندر دان کرا دس تاریخ محمد کر

যিনি ধর্মপতি নবুদার নেক حضرتের আগমাপ্তার সাশনমতে গুণ সংবাদ প্রদান করিছেন তারা তিনি তার পক্ষস্বরূপ মতে সর্বকালীন ও ফিতাত সুপ্রণ সহিভ পরিচিত করিছেন এর আর ফাংশনাল

আমাকে অফিসে শাস্তি দিতে চাইব না তখন সর্বোচ্চ ওইবেন আমি নিজেকে আখ্যায়িত করিয়াছি এবং আমিও প্রচুর করিবস তোমরা আমার বাচ্চাকে ফেরস্তের দিকে লইয়া যাও এবং আমি সর্বাপেক্ষা অতিরিক্ত

তিনিও তাদের সহিত তোমাদেরকে স্মরণ করি এবং তোমরা যদি করো তিনি সহিত তোমাদেরকে যদি তোমরা অন্তরের সহিত তোমাকে স্মরণ করো তাহলে তিনিও তোমাদেরকে নিজের দর্শন দিয়া স্মরণ করিবেন এবং যদি তোমরা তাহার নির্ভার কর্মসমে দ্বারা স্মরণ করো তিনিও বিজাজি করে তোমাদেরকে স্মরণ করে

وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد الخلائق <applause> والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه مسامع الخير عباد الله اتقوا الله تعالى من صحاب الذنب وفضول الخبر وانتهوا عما نهيتم عنه وجزر واعلموا ان الله بعظم ما ترى فيه نفسي وسلنا بملائكة المصحة للكرسي وثلت بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنسي فقال تعالى مقبلا وآمرا إن الله وملائكته يسلوها على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم سلم وسلم عليك على سيدنا مولانا محمد الإمام الحرمين وصحب الحجرة

قبلت والبركه اللهم اكرم مرادك في الدنيا السلطان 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 مِنَ سلطانك وعز سلطانك في سبيل الله الله و اللهم انصره اللهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجعله الله آمنة مطمئنة سائلة دار المسلمين وارتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبدك الحجاز والغزاة في غدرك وبحرك من محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعظم وأعز وأجل وأحق <applause> وأجل وأكبر